الله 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 الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله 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 فأقر الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 أزكى النسب على حسبي كل العرب في خدمته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى وغاب دعاه لحضرته الله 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 سعتي شجر نطقت حجر شق القمر بإشارته الله